في استاد مصر كابتن مدحت شلبي والكابتن الكبير فيلسوف التحليل كابتن ايمن يونس وغزال الكره المصريه كابتن ابراهيم يوسف. طبعا التصوير من بعيد والهدف الاول. لسه بنتكلم ونقول الاستوديو التحليلي كان بيقول ايه، ولكن يتألق محمد عبد الشافي ويطلق صاروخ ارض جو رائع في المقص الشمال لابو جبل. هيروح لها فين ابو جبل؟ هيروح لها فين؟ في مملكه الجبل. يصعد ويضع الزمالك في المقدمه. المتألق عبد الشافي في الفتره الاخيره يضع البطاقه الاولى من تصويبه صاروخيه لا تصد ولا ترد ابدا. يضع الهدف الاول والبطاقه الاولى لنادي الزمالك. قادر عاده بتوضح. يا سلام على الاستلام ويا روعه التصويبه الجميله وكاننا يعني نقدر نقول الراجل ده من كوكب اخر النهارده. في بدايه اللقاء الزمالك ضاغط وتصويبه فيها كرباك، سنه كرباك حلوه. فين رايحه؟ فين على طول من الشباك. ابو جبل بيجيبها ليتقدم، ولكن في فاول تتعمل كده ناحيه الشمال عند وليد سليمان عدى بمهاره وليد وتمريره حلوه وابو العلا هوبا والهدف الاول لانبي. يا سلام. لسه بنقول وليد سليمان هو المفتاح السحري. النهارده الفريق انبي ويضع تمريره ولا اروع ولا اجمل ولا احلى ولا اجمل، وكاننا بنتابع برشلونه، نتابع ليونيل ميسي. عملها حلوه على حدود منطقه الجزاء لابو العلا اللي بيضع هدف في فريقه السابق. ولكن هذا هو حال كره القدم يا ابو العلا. تمريره حلوه من الشمال لعبد محمد ناصف، عدى باروع من المهاره وفين ارى المكان حلو قوي ووضعها لابو العلا جميله لم يجد فيها صعوبه ابو العلا، وعملها والله برضه ابو العلا جميله في المقص الارض الصعب على عصام الحضري لتصطدم بالقائم وتحتضن شباك الزمالك ويضع انبي هدف يتعادل مع الزمالك في مباراه نتمناها ان تكون اروع واسخن في اللحظات القادمه. يا سلام. تمريره ولا اروع ولا اجمل من المتالق وليد سليمان. لكن ابو العلا بصراحه برضه بخبرات كبيره وضع التمريره مباشره على طول بدون ما يوقف في المقص الارض الصعبه جدا على هذا الحارس الكبير عصام الحضري. كانت ممكن تكلف الزمالك كتير. فرصه حلوه لانبي، شوط ثاني شكله افضل من الشوط الاول. بدايه ساخنه وليد سليمان في ال 18 وكوره حلوه. يا سلام على هذا الكلام. محمد ناصف يضع البطاقه الثانيه لانبي في بدايه الشوط الثاني، وكأن المباراه بتنقلب على فترات انقلابات امشير، وكأننا بالعكس تماما من الشوط الاول. البدايه كانت ساخنه للزمالك في الشوط الاول والتقدم كان عن طريق محمد عبد الشافي، لكن المره دي عن طريق الظهير الايسر لنادي انبي ايضا، يعني العكس تماما. يتالق ادي الضربه الركنيه اتعملت حلوه من وليد سليمان بدون رقابه في ظهر المدافعين وظهر عمر جابر. ينطلق الباك الشمال محمد ناصف ويضع هدف بقوه وبجمال في الشباك وفي المقص الشمال لعصام الحضري. يتقدم به انبي 2 على الزمالك في حوار كروي قد يكون اسخن واروع. محمد ناصف يضع البطاقه الثانيه. محمد ناصف يضع تمريره في طبعا سنه كده حماس والانطلاقه اماميه، مفيش تسلل. ديفونيه ينهيها ديفونيه ويضع البطاقه الثالثه لانبي في هذا اللقاء. مباراة تاريخية يا جماعة، مباراة تاريخية لو انتهت بهذه النتيجة. كده الزمالك لأول مرة في تاريخه، لو انتهت، أنا لسه بقول لو انتهت المباراة بهذه النتيجة، الزمالك ستكون لأول مرة في تاريخه يهزم من انبي. ادي الصورة معبرة تماما، صورة معبرة على البدلاء ودكة الاحتياطي في نادي الزمالك والمساحات الفاضية اللي يمكن قلنا عليها بعد خروج ابراهيم صلاح وتنزول احمد جعفر. كان ممكن يكون فعلا حسام غير موفق في هذا التبديل. وادي انطلاقة من ديفونيه، مساحات فاضية. الكل طبعا مندفع في اللحظات الأخيرة، وديفونيه ينطلق ويتقدم وينوب عند دروجبا بلدياته بقى ويضع هدف في مرمى عصام الحضري اللي لم يستطع دروجبا ابدا احراز فيه اهداف. ادي انطلاقة من ديفونيه، مساحة فاضية تماما في دفاع الزمالك، ينطلق ويتقدم ويتوغل ويضع هدف قد يكون هو هدف ال3 نقاط، هدف فوز غالي